السلام عليكم. في قلب تيمياوين، هذه هي الطريقة الرئيسية لبرج باشي مختار. اليوم السبت 28 شهر 9، رانا في وسط البلاد كيما هاك، في وسط البلاد تيمياوين برج باشي مختار. شوفوها، شوفوا الوسخ وشوفوا وسط البلاد. هذه هي، شوفوا حرقوا باش هذه في وسط البلاد، هذه en face في وسط البلاد، الناموس والوسخ وكل الامراض هذه هي اللي تقتل في الناس، وما كان حتى واحد من وزير نتاع النظافة وما كانش النظافه، ما كان والو. نرجو التدخل في هذه الصوالح. وشوفوا الحشاكم نتاع الزيغو، هما في وسط البلاد. هذه بلاد هذه ولا كيف؟ ها.